السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو جديد عن الباي نتورك وأخبار الباي. تابع معانا للآخر عشان تعرف كل ما هو جديد وكل تحديث جديد في الباي نتورك. لو أنت مش مشترك معانا اشترك وفعل زر الإشعارات عشان يوصلك كل جديد عن أخبار الباي نتورك. اسمع، قبل أي حاجة لازم تبقى فاهم إن شبكة باي دخلت مرحلة مختلفة، مرحلة ما ينفعش تتقال عليها مجرد تحديث. لا، اللي حصل ده نقلة بتفصل ما بين عصر قبل الويب 3 وعصر بعد الويب 3. نفهمك الموضوع من الأول واحدة واحدة، بس ركز معايا لأن كل كلمة جاية هتربط لك حاجات انت عمرك ما كنت فاهمها قبل كده. أول نقطة، دخول باي فئة جديدة في منظومة العملات. شبكة باي رسميا دلوقتي دخلت فئة جديدة في عالم الكريبتو، فئة مش من السهل اي مشروع يدخلها، فئة البلوك تشين اللي بتسمع بتكامل كامل مع انظمة تشغيل حقيقية على اجهزة اندرويد واجهزة لينكس ويندوز وحتى تطبيقات تعليم صحية متقدمة. ده معناها ايه؟ معناها ان الباي مش مجرد عملة بتتعدل من الموبايل، لا، دي بقت نظام تشغيل رقمي، نظام ممكن تبني عليه تطبيقات، توصله بقواعد بيانات، تخلق منه منظومات كاملة وتحطه قلب بيزنس شغال في الواقع. وده معناه ان الباي رسميا خرجت من مرحلة المشروع التجريبي ودخلت مرحلة المنظومة الاقتصادية. اللي جاي اكبر بكتير من مجرد سعر. تاني نقطة، ظهور باي ديجيتال 2.0، وهنا بقى بدأت الحكاية تقلب. باي ديجيتال 2.0، الكلمة دي مش مجرد تحديث. معنى ان حد فاكر ان الباي مجرد تطبيق يبقى لسه ما فهمش ان باي دلوقتي بقت نظام سحابي، نظام بلوك تشين مستقل، بيئة تشغيل وسوق خدمات ومتجرك ومحفظتك وكمان هويتك الرقمية. الباي ديجيتال 2.0 مش تحديث، ده اعلان رسمي ان الشبكة بقت جاهزة لمرحلة اسمها الطبقة الاقتصادية المفتوحة للجميع، وده في عالم التقنية بيساوي نقلة تاريخية. ثالث نقطة، برنامج التعليم الجي سي في ودخول الفرق العالمية. اهم نقطة بقى النظام الجديد اللي ظهر في الشهور الاخيرة. برنامج التعليم الجي سي في ده مش مجرد برنامج تدريب والسلام، ده نظام عالمي بيضم مدارس ومطورين واطباء ومبرمجين وجلسات مباشرة وتقييمات وشهادات وفرق بتشتغل بمناهج معتمدة على البلوك تشين وجامعات. لا، ده بقى نظام تعليمي عالمي متوزع عبر 5 قارات وبيستخدم باي كوسيط أساسي في التفاعل والتبادل لما العملة تتحول لنظام تعليم عالمي. ورابع نقطة، الانتقال من المجتمع المحلي للمجتمع العالمي. شبكة باي في أول 4 سنين كانت مجتمع مجموعات وشفتات وتطبيقات. من 2025 لحد النهاردة بقت حاجة تانية، تحالفات دولية، سفراء تعليم، مركز بحث، فرق تطوير، مؤتمرات، أكاديميات، وباتساع يومي مش أسبوعي. الصين وفيتنام وأمريكا وأوروبا والشرق الأوسط كلهم دلوقتي جزء من نظام واحد، نظام بيعتمد على باي كبوابة عبور. خامس نقطة، باي كوسيط بين البيانات والاقتصاد. خد بالك من الجملة دي، باي مش مجرد شبكة مالية، باي دلوقتي منصة بيانات اقتصادية. يعني ايه؟ يعني التطبيقات الصحية والتطبيقات الطبية والتطبيقات التعليمية، المدفوعات والنقاط والهويات الرقمية والكورسات والأسواق، كل ده بقى بيستند على قيمة واحدة اسمها الجي سي في، السعر العالمي، اللي هي القيمة العالمية الموحدة. ولما قيمة واحدة تربط ملايين الأنشطة يبقى احنا بنتكلم رسميا عن اقتصاد كامل مش مشروع. سادس نقطة، مستقبل باي مش عملة نظام. والناس اللي كانت مستنية السعر، اللي كانت فاكرة ان المستقبل هو اول يوم تداول، احب اقول لك ده مش المستقبل، ده مجرد باب صغير. المستقبل مش السعر، المستقبل منظومة اقتصاد، هوية وتكنولوجيا شغالة. لما باي تبقى داخل التعليم والصحة والتطوير وأنظمة التشغيل وإدارة البيانات والتطبيقات والأسواق والمجتمعات العالمية، اعرف انك داخل على حاجة ما شفناهاش قبل كده. دي مش عملة، دي شبكة اقتصادية
تنقل العالم كله من الويب 2 للويب 3. من الآخر شبكة باي دخلت المرحلة اللي أي مشروع كريبتو تاني بيتمنى يوصل ل5% منها. كيان اقتصادي ومجتمع عالمي وتعليم رسمي وتطبيقات على الأرض ومنظومة صحية وأنظمة تشغيل وبلوك تشين وقيمة موحدة بسعر عالمي الجيزي فيه. وده كله لسه البداية، اللي جاي أكبر من توقعاتك وأكبر من توقعات أي حد في عالم البلوك تشين.